ويا غياث المستغيثين أغثنا أغثنا توكلنا عليك يا رب العالمين. ونفوض أمورنا إلى الله إن الله بصير بالعباد. بألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. أستغفر الله. أستغفر الله من جميع ما يكره الله. أستغفر الله. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. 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 ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر وارحم واعف وتكرم إنك أنت الأعز الأكرم. رب اغفر وارحم واعف وتكرم إنك أنت الأعز الأكرم. رب اغفر وارحم واعف وتكرم إنك أنت الأعز الأكرم. رب اغفر وارحم واعف وتكرم إنك أنت الأعز الأكرم. رب اغفر وارحم واعف وتكرم إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت. خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت. خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت. خلقتني وأنا عبدك
وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. يا من يجيب دعاء المضطر في الظلم يا كاشف الضر يا كاشف الضر والبلوى يا كاشف الضر والبلوى مع السقم قد نام وفدك حول البيت وانتبهوا قد نام وفدك حول البيت وانتبهوا وأنت يا رب وأنت يا حي يا قيوم لم تنم إلهي إن كان عفوك لا يرجوه ذو سقم إن كان عفوك لا يرجوه ذو سقم فمن يجود على العاصين بالكرم لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد
والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل. اللهم صل. وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله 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 وبحمده سبحان الله العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل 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 حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون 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 إنا لله وإنا إليه راجعون. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث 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 يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا صفي الألطاف نجنا مما نخاف يا خفي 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 الألطاف نجنا مما نخاف. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات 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 رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
وأنت يا مولانا أرحم الراحمين. اللهم يا قاضي الحاجات يا مجيب الدعوات يا كاشف المهمات يا دافع البليات يا شافي الأمراض يا مكيد الأعداء والناس قد اللهم يا جليس الذاكرين ويا أنيس العابدين اللهم وجهنا وجوهنا إليك ووجهنا قلوبنا إليك نذكر اسمك يا الله. اللهم اجعلنا في قرب دائم إلى جنابك الكريم يا الله. اللهم يا قاضي الحاجات يا مجيب الدعوات يا كاشف المهمات يا دافع البليات يا شافي الأمراض يا مكيد الأعداء يا جليس الذاكرين يا أنيس العابدين اللهم اجعلنا في قرب دائم إلى جنابك الكريم. إلهنا أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا. إليه به سبحانه أتوسل إليه به سبحانه أتوسل وأرجو الذي يرجى لديه وأسأل عالما بالسر ضاق بي المدى. الله يا الله والليل طال ولم أجد فيه الصدى. الله يا الله يا
بالسر ضاق بي المدى. الله يا الله. والليل طال ولم أجد فيه الصدى. الله يا الله. ومضيت تيه الدرب حتى قادني صوت لبابك كي أجد نور الهدى. الله يا الله. ومضيت تيه الدرب حتى قادني صوت لبابك كي أجد نور الهدى. الله يا الله. وشراء أمري إن عفوت فللرضا أرسى بأمر واستراح إلى القضاء. يا رب يا رب. الله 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 يا مولانا. الله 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 لا إله إلا الله. الله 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 يا مولانا. الله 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 لا إله إلا الله. طارقت باب الرجاء والناس قد رقدوا وبت أشكو إلى مولاي ما أجد. الله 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 يا مولانا. الله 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 لا إله إلا الله. فأنتم كرام لا يضام نازلكم. فأنتم كرام وحاشا لجودي يا رب سائلكم. الله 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 يا مولانا. الله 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 لا إله إلا الله. وقد بسطت يدي بالذل مفتقرا إليك يا خير من مدت إليه يد. الله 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 يا مولانا. الله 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 لا إله إلا الله. فلا تردنها يا ربي خائبة. فبحر جودك لا يفنى ولا يضام. الله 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 يا مولانا. الله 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 لا إله إلا الله. وقلت يا آمالي في كل نائبات يا من عليه لكشف الضر أعتمد. الله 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 يا مولانا. الله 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 لا إله إلا الله. يا من على وراء
في الغيوب وما تحت الثرى وظلام الليل منسدل. الله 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 يا مولانا، الله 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 لا إله إلا الله. أنت الغياث لمن ضاقت مذاهبه، أنت الدليل لمن حارت به الحيال. إنا قصدناك والآمال وثيقة، إنا قصدناك والآمال وثيقة، والكل يدعوك ملهوف ومبتهل. الله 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 يا مولانا، الله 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 لا إله إلا الله. يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، يا كاشف المهمات، يا دافع البليات، يا شافي الأمراض، يا مكيد الأعداء، يا جليس الذاكرين، يا أنيس العابدين. اللهم اجعلنا في قرب دائم إلى جنابك الكريم. إلهنا أنت مقصودنا، نسأل أن يفرج كربنا، فالكرب لا يجلوه إلا الله. الله نسأل أن يفرج كربنا، فالكرب لا يجلوه إلا الله. لذ بالإله ولا تلذ بسواه، من لاذ بالمولى الكريم حماه.
واطلب بطاعته رضاه، فإنه بالجود يرضي طالبين رضاه. واقصده منقطعا إليه، فكل من يرجوه منقطعا إليه حباه. هو أول هو آخر هو ظاهر هو باطن، ليس العيون تراه. الله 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 يا الله. فاعلم أنه لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله. سيدنا ونبينا محمد رسول الله حقا وصدقا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.